تعلم في يوتيوب، ممكن تعلم في جوجل. كانوا بزاف ديال الناس سولوني على قضية ديال جوجل وكيفاش نقلبوا في جوجل، ويعني وشنو هما الاسرار باش انك تقلب في جوجل وتلقى المعلومه. انا غادي نقول لكم من بعض هاد الاسرار. كاينه واحد الحاجة تفكرتها البارح وكنت بغيت نقولها، mais كنت live مع الاخت ايمان، so ما درتش live، ما قلتهاش، mais جابت الفرصه. سولتي، انا غنجاوبك على هذا السؤال دابا. بزاف ديال الناس ملي كتبغيو تقلبوا على شي معلومه، كتقلبوا عليها اما باللغة الفرنسية اما باللغة الانجليزيه، وكتقلب عليها في جوجل. انا نعطيكم واحد l'astuce، هذه astuce اللي ما غاديش نقول سر، ولكن راه واحد العدد كبير ديال الناس ما تعرفوش ليها، عدد كبير ديال الناس ما تعرفوش ليها. شوف، فيما تقلب على شي معلومه، شي حاجة تتقلب عليها، وتنهضر هنا على ملي تقلب على شي حاجة وكتلقى les ressources قلال بزاف، ما كتلقاش بزاف، ما كتلقاش. هنا ما عمرك تبقى منحاصر على اللغة الانجليزية ولا اللغة الفرنسيه. بعض الاحيان كتقلب ب l'anglais. الفرنسية ملي كتقلب بها راه اصلا المحتوى قليل، ولكن كتقلب ب l'anglais كاع كتلقى المحتوى قليل بزاف. هنا اش خاصك دير؟ جربها على ضمانتي. سير قلب بالروسيه، قلب بالروسيه، وما تقلبش في جوجل، قلب في ياندكس، قلب في ياندكس. كاين ياندكس. تقلب بالروسيه في جوجل، وإلا ما كتقلب في ياندكس، ال moteur de recherche ديال الرواسه، غادي تلقى 1,000,000%، غادي تلقى، حيت الرواسه هاربين بجد في جميع les domaines، كاع ال domaine اللي بغيتي، اللي طاحت لك في بالك غتلقى الرواسه هاربين. الرواسه تيفنكشوا مزيان، تيحفروا مزيان مزيان. وننصحكم بالمنتديات الرواسه. شي معلومه، لا الا وقع لك واحد اللبس في les articles اللي غادي تقرا، شوف Google Traduction راه ما خلات حتى شي، راه Google Traduction فيه كل تيسهل عليك. غتجيب ديك l'article تحطها في Google Traduction وغادي تقرا. لقيتي شي معلومة اللي وقع عندك ال confusion، ولات عندك confusion، انت وليتي تالف، ياندكس راه غادي بالجهد الخوت. ياندكس راه غادي بالجهد، راه غادي وطيهرب، راه غادي وطيهرب. شوفوا غير واحد الحلقة وريتكم فيها كيفاش تقلب على شي واحد بالتصويره ديالو. شوفوا في ال moteur de recherche ياندكس كي تيخدم، وشوفوا جوجل كي كتخدم. راه ياندكس راه غادا وتتهرب ديال الرواسه. فانت ملي كتقلب، ملي توقع لك ال confusion، اش كدير؟ قريتي واحد ال blog. شوف، حيت الناس كلهم غير انا دابا مدون كنكتب الراي ديالي، كيجي مدون اخر يكتب الراي ديالو، كيجي واحد يعطيك معلومه، كيجي هذا. ملي كيوقع لك، ملي كتختار انت في المعلومه، اش كدير؟ كتمشي تقلب في المنتديات. فهذا هو القالب الخوت اللي خصكم ديروا في البال باش توصل لاي معلومة بغيتي. راه ما كاينش غير جوجل وما كاينش غير l'anglais، كاينين كذلك كاينين كذلك من الحوايج اللي كنقلب بهم وكنلقى فيهم المعلومه. كنقلب بالشينويه، كنقلب بالكوريه، كنقلب بالجابونيه. ما تنفهم والو في هذيك اللغه، تنخدم انا غير Google Traduction. ولكن تنقول لك vraiment ملي كنلقى ان عندي اشكال كبير باش نوصل لهذيك المعلومه. هذا الخوت اللي تنقول لكم راه سر كبير باش توصل لاي معلومة بغيتي، وان شاء الله غادي تخدم به في حياتك، وغادي تقول واحد النهار هذاك السي امين، هذيك الهضرة اللي كاين والله حتى كاين بالرب، وعقل عليها.